وكل بدعة ضلالة. وفي رواية عنه صلى الله عليه وسلم كل ضلالة في النار. وقال النبي صلى الله عليه وسلم سيكون في أمتي كذابون تدجون دجالون كلهم يزعم أنه نبي الله وقد خاتم النبيين لا نبي بعده. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل العالم. أنت مولانا، أنت وكيلنا، أنت نصيرنا، أنت إلهنا، لا إله إلا أنت. أنت رب السماوات والأرض، أنت رب العرش الكريم، أنت رب العرش العظيم. برحمتك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أنت الشافي لا شفاء إلا شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف مرضانا شفاء كاملا عاجلا من كل داء ظاهر وباطن. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد